واش نضحكوا على راسنا؟ الربحه كاينه ولكن الاداء كارثي. واش هذا منتخب باغي يجيب كاس افريقيا ولا باغي يفقصنا؟ اليوم غادي نحطوا الاصبع على الجرح. واش الركراكي داهية ولا باغي يبيع لنا الوهم؟ اول حاجة لازم نتفقوا عليها هي ان النتيجة كاينه، ربحنا زامبيا وتصدرنا، وهذا الشيء هو اللي كيتحسب في الاوراق. ولكن واش حنا كنتفرجوا في منتخب عنده هويه؟ الجواب هو لا. المنتخب اليوم بان مرون. الشوط الاول بدا مزيان، تحكمنا في الكره، ولكن غير سجلنا رجعنا اللور وبدينا كنقبلوا اللعب. هذا السيناريو ولينا حافظينه وما بقاش كياكل الخبز مع المنتخبات الكبيره. والمصيبة الكبيرة هي شكون اللي جاب الطرح ليهم؟ واش خطة المدرب؟ لا، اللي جاب الطرح هما المهارات الفردية. لولا البريق ديال إبراهيم دياز والتحركات ديال بن صغير كنا نقدروا نخرجوا بتعادل أو خسارة. الركراكي دابا ولا معول 100% على الموهبة باش تفك ليه الوحلة، وهذا الشيء راه قمار ماشي تدريب. نهار يغيبوا النجوم اش غادي نديرو؟ وزيد عليها الدفاع اللي ولا بحال الشوارع. زامبيا مع كامل الاحترام ماشي هي البرازيل، ولكن قدرات توصل للمرمى ديالنا وتخلق فرص خطيرة بزاف. المنظومة الدفاعية اللي كانت هي نقطة القوة ديالنا في المونديال ولات دابا نقطة ضعف. المساحات موجودة والوسط كيخلي الدفاع مكشوف. بونو عتقنا اليوم، ولكن بونو ماشي ديما غادي يسلكنا. دابا نرجعوا للسؤال المهم، واش الركراكي باغي ينصب علينا؟ انا ما غاديش نقول نصاب، ولكن غادي نقول ان وليد عنيد، باغي يربح باقل مجهود وباغي يقنعنا ان الواقعية هي كل شيء. ولكن يا coach، الجمهور المغربي راه ذواق وباغي يشوف كره، باغي يشوف جمل تكتيكية، ماشي غير دير النية وسير. الا بقينا بهذا الاداء الباهت راه الكاس الافريقية الجاية في بلادنا غادي تكون صعيبة بزاف. في الأخير هذه كانت قراءتي للماتش. انتوما شنو بان لكم؟ واش مقتنعين بهذا الأداء وتايقين في وليد ولا عندكم رأي آخر؟ خليوا لي تعليقاتكم لتحت وما تنساوش like و abonner باش يوصلكم الجديد. يلا تلاحوا.